السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد مع كريم في قناتكم، قناة كريم كندا فلوجز. إخواني، جيتكم من جديد بقوة من الله سبحانه وتعالى. غبرت عليكم هاد المدة هادي لأنني كنت مريض شي شوية، ما شكيت عليكم. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله بحول الله. الموضوع ديال اليوم كيف ما شفتوا في العنوان هو أنه قناة كريم كندا فلوجز تنجد العمال المهرة بكندا. الناس المهاجرين اللي هما هنا في كندا وعندهم عقود عمل، وملي كنتكلم كنقول العمال المهرة، وبالخصوص العمال المهرة هما نورمالمون العنوان، كاين العنوان ديال واحد الفقرة اللي هي بيرمي دو ترافاي اوفير بور لي ترافايور فولنيرابل او لا الضعفاء. ملي كنقول الضعفاء يعني العمال اللي ربما ما عارفينش القانون، او لا لانهم خايفين يتكلموا ولا يقولوا راه هذه كثر من داكشي اللي مطلوب منا واللي كان مطلوب منا نقوموا بها كاعمال بالنسبه لهذا العمل هذا، وخوفا من انهم يرحلوهم للبلد ديالهم منين جاو. والاسباب يعني كثيره ومتنوعه ومختلفه. فاخواني، الموضوع والعنوان ديال هذا الموضوع والموضوع ديال اليوم كيف ما كنعاود نتكلم من جديد، نعاود نقول لكم بانه هذا هو صلب الموضوع. اخواني، دونك اللي نتوما ضحيه عنف، يعني كو سوا بسيشيك نفساني ولا سيكسويال ولا جنسي، تحرش جنسي، ولا يعني ولا مواضيع اخرى اللي مثلا بعض المرات كيقدر المشغل انه كيعطيك ربما ما كيخلصكش الخلاص اللي خصو يخلصك، مستغلك لانك انت في واحد ربما في واحد الكوميونيتي بعيده، منطقه بعيده، ولانه يعني مستغل ربما السذاجه ديالك وحتى الجهل ديالك للقانون، وكيستغلك وكيعطيك دي طاش اللي هما اكثر من لي طاش اللي نتايا مطلوب منك ديرهم، يعني بواحد الاجر اللي هو زهيد. فاخواني كونوا يعني نقول لكم صراحه انه بامكانكم تلتجئوا سواء اللي هو قريب يعني منطقه حدوديه ويقدر يلتجئ الناس ديال لادوان، او لا اللي احداه مركز ديال الدرك الملكي، او لا الشرطه، او لا سلطات ديال الجماعه المحليه ديال ديك المنطقه. بامكانه حتى ميم اون ليني او لا باغ تليفون يمكن له يتواصل مع السلطات المسؤوله ويعلمهم فورا، ولو انه يكون حتى الا مثلا دازت اسبوع، شهر ولا شهرين ولا 3 اشهر على هذيك الممارسات لا اخلاقيه، مثلا اللي سواء هارسلمون كيف ما قلت لكم، هارسلمون بسيشيك او لا سيكسويال ولا شي حاجه من هذا القبيل. فبامكانكم غيان تروطار، بامكانكم انكم ديروا شكايه ضد هذاك المشغل، وبالتالي ديك رخصه عمل اللي كتكون اللي هي مغلقه يمكن لها تكون مفتوحه، وكيولي عندكم ان بيرمي دو ترافاي اوفير. من بعد غنتكلم لكم ان شاء الله على كيفيه الطريقه اللي هي مشابهه لكيفيه التسجيل ديال جورني كيبيك اللي غادي تكون ابتداء من 13 يناير، واللي الحدث ديالها غادي يكون في 28 29 مارس في الدار البيضاء. غادي يكون هذا جانب من هذا الموضوع هذا. اذا غنبدا لكم اخواني. بيرمي دو ترافاي اوفير بور لي ترافايور فولنيرابل. كيقول لك لي ترافايور ميغرون او كندا، المهاجرين اللي هما هنا في كندا كي بوسيد ان بيرمي دو ترافاي لي ان امبلويور بريسي، واحد المشغل معين، كي سون فيكتيم دو فيولونس، ضحيه عنف، او كي ريسك دو لاتر، او لا يمكن لهم يكونوا ضحيه ديال هذاك المشغل dans le cadre de leur emploi au Canada، في اطار الشغل ديالهم هنا بكندا، peuvent être admissibles à un permis de travail ouvert، يمكن لهم يحصلوا على un permis de travail ouvert. Dispenser d'une étude d'impact sur le marché du travail, EIMT, en vertu de l'article 207.1 القانون 207
point 1 du règlement sur l'immigration et la protection des réfugiés. Voir les objectifs de cette disposition. يعني الأهداف من هذه المسألة هذه كيقول لك شنو هو الغاية من هذه الفقرة اللي هي كاينة في الدستور وفي القانون. Fournir aux travailleurs migrants qui sont victimes de violences ou qui risquent de l'être un moyen destin de quitter leur emploi. كتخول لهم باش انهم يهاجروا ويرتحلوا عن هذا الشغل اللي هو مرتبطين به، ما يبقاوش متقيدين به كانه السلاسل مكبله لهم اليدين والرجلين. لا اخواني، الا حسيتوا بجانب من التضييق او لا من العنف النفساني او لا غيره اللي هو كيحاصركم من طرف هذا المشغل، فاخواني عرفوا بانكم بامكانكم تلتجئوا للقانون، وبان في القانون كاين واحد البند اللي كيحميكم من السلطه ديال هذا المشغل باش انه يحتكركم ويديركم كانكم عبيد. فاخواني بشرى لكم، قناه كريم كندا فلوجز تنجد العمال اللي هما ضحيه لهذا العنف هذا، او اللي ربما يقدروا يطيحوا ويسقطوا ضحيه لهذا العنف هذا. من ضمن الاهداف الاخرى هي pour se faire la possibilité d'obtenir une autorisation de travailler pour d'autres employeurs est offerte. كتعطى لكم الفرصه باش انكم تقدروا تحصلوا على رخصه عمل باش تخدموا عند مشغلين اخرين من غير هذاك المشغل هذاك. Atténuer le risque que les travailleurs migrants au Canada quittent leur emploi et travaillent de manière irrégulière, c'est-à-dire sans autorisation, après avoir été victimes de violences. ومنها حتى باش انه السلطات من طبيعه الحال الكنديه ما باغياش باش انه الناس يمشيو يخدموا تحت الطبله كما كنقولوا حنايا، يمشيو يخدموا بطريقه غير شرعيه. اذا هذه في صالح الجميع. من طبيعه الحال كندا ما باغا شيء باش انه ناس عمال المهاره اللي فوق التراب الكندي انهم يتستريتاو بطريقه يعني غير انسانيه غير اخلاقيه، وفي نفس الوقت هي باغا الناس اللي هما ملي يكونوا يخدموا بطريقه شرعيه هكا كتكونترولي هي الاقتصاد ديالها وكتكونترولي كلشي. من ضمن الاهداف faciliter la participation des travailleurs migrants victimes de violence باش انها كتسهل المشاركه ديال العمال المهاجرين اللي هما ضحيه ديال هذا العنف او لا كي ريسك دو لتر اللي يمكن لهم يكونوا à toute inspection pertinente chez leur ancien employeur recruteur ou leader. يعني باش انهم دائما في اطار انهم ما يكونوا شيء تحت السيطره وتحت الرحمه ديال هذاك المشغل المحتكر المستغل. حاجه اخرى عاوتاني وهي aider les travailleurs migrants à collaborer avec les autorités باش انه العمال المهاجرين باش انهم يكولابوريو باش انهم يتعاملوا مع les autorités s'il y a lieu. Il convient de souligner que cela ne représente pas une condition en vue de la délivrance d'un permis de travail ouvert, en réduisant le risque perçu et la crainte d'une révocation du permis de travail et d'un renvoi du Canada. كيف ما سبق ليا وشرط لكم اخواني انه حتى التخوف يعني ديال انه العمال كيكونوا خايفين من انهم يترحلوا من كندا، فهذه كتعطيهم ثقه في النفس وكتعطيهم حمايه ضد هذه المعاملات السيئه. Qui peut profiter de cette mesure? شكون اللي يمكن يستافد من هذه المساله هذه؟ Les travailleurs migrants au Canada qui détiennent actuellement un permis de travail valide. كيقول لك العمال المهاجرين اللي في كندا اللي عندهم حاليا رخصه عمل اللي هي valide pour un employeur précis بالنسبه لواحد المشغل اللي هو معين avec EIMT. ملي كنقولوا EIMT معناتها l'étude d'impact sur le marché du travail ou avec dépenses de l'EIMT او لا ما كايناش délivré conformément au sous-alinéa R201CII1. هذا المهم ارقام عندما نديروا بها. Les travailleurs migrants qui ont présenté une demande. شكون اللي يمكن دائما في الاطار ديال شكون اللي غيبروفيتي من هذه المساله هذه؟ هما العمال المهاجرين اللي هما qui ont présenté une demande de renouvellement ديال تجديد de leur permis de travail pour un employeur précis conformément au paragraphe et qui sont actuellement autorisés à travailler au Canada en vertu de l'alinéa statut implicite.
حتى بالنسبه للناس اللي هما بغاو يرونوفليو يعني البيرمي دو ترافاي، يمكن لهم يديروا هاد لا دوموند ويقدروا يحصلوا على رخصه عمل مفتوحه. ديفينيسيون دو لا فيولونس، هنا الا جينا نتكلموا على يعني شرح ديال لا فيولونس، بطبيعه الحال هو كثير الحديث فيه كثير. Au fin des présents processus, le terme violence est conforme au sens donné à l'article tel. La notion de violence vise, selon le cas, la violence physique. كنتكلموا على la violence physique, notamment les voies de fait et la séquestration, la violence sexuelle, notamment les contacts sexuels sans consentement, ou la violence psychologique, notamment les menaces et l'intimidation. يعني التهديدات والحقرة. D'accord? Exemple de violence, la violence physique, le fait de frapper, انك تضرب الواحد, battre, gifler, l'étouffer, brûler, pousser, bousculer, un travail, ou de lui donner un coup de poing d'une façon qui le blesse ou pourrait lui entraîner des blessures. Le fait de confiner un travailleur, résidence habituelle ou autre, le fait de forcer un travailleur à consommer des drogues ou de l'alcool ou à adopter un comportement illégal. En tout cas, إخواني، الحديث في هذا الموضوع هذا طويل، ولكن المغزى منه واحد، وبإمكانكم يا إخواني أنكم تلتجئوا لهذه المسألة هذه، وبإمكاني نقول لكم بشرى لكم إخواني العمال المهرة بكندا اللي هما في كندا واللي هما حاليا عندهم رخصة عمل، ورخصة عمل اللي هي مغلقة. بشرى لكم ثم بشرى لكم انكم بامكانكم ديروا الطلب عند وشكايه عند سواء الدرك الملكي ولا الشرطه ولا الديوانه ولا الناس اللي هما في الحدود او لا في المكتب ديال الهجره، السلطات كاع السلطات كلها اللي هي سلطات الدوله، يمكن لكم تمشيو وديروا شكايه عندهم، وهكذا يمكن لك تغير رخصه العمل اللي عندكم مغلقه وتولي رخصه عمل مفتوحه، باش تعطي لذاك العامل العمال المهره تعطيهم يعني قيمتهم، وتعطيهم ريتاج سيل تو بلاي، وتعطيهم يعني نقولوا الثقه في النفس، وبهكذا يمكن لهم يمارسوا العمل ديالهم بكل حريه وبكل يعني كيف ما نقولوا الراس مرفوع، بلا حقره بلا حتى شي حاجه. دونك اخواني كنقول لكم هذا الموضوع اللي تكلمت لكم فيه على مساله ديال رخصه العمل. اما بخصوص يا اخواني كيفيه التسجيل، انا فايت في لي كومونتير شحال اللي سولوني كيفاش يمكن توري، الا ممكن تورينا طريقه التسجيل. هي طريقه التسجيل باقا ما تفتحاتش، لان حتى الابتداء من 13 يناير عادي يمكن لها تفتح اخواني، اوكي. ولكن نقدر نعطيكم فكره انه شنو يقدر يكون. انا خديت يعني نموذج من الطلب ديال بوغوتا اللي هي مدينه في كولومبيا، وكيفيه تسجل بالنسبه لهم. انك في الاول تيقول لك باردون، في الاول تيقول لك لا بروفيسيون اكطويل، شنو الحرفه ديالك الحاليه، لو سكس يعني واش رجل امراه، الاسم يعني العائلي او واش شخصي، ادريس كوريال، ريانسكريفي فوتر ادريس كوريال باش تعاود تكونفيرمي لادريس كوريال ديالك، ومن بعد كدير ان مو دو باس وتيقول لك ريبيتي لو مو دو باس. هادوك سو سون دي كاز، كاينين دي كاز وكتعمرهم كتملاهم استماره، هي استماره سي ان فورمولير كتعمرو. لا بيي او ريجيون دو ريزيدونس، المغرب، الجزائر، تونس، بو نيمبورت. كيف ما قلت لكم اخواني يمكن لكم الناس اللي هما في الجزائر بامكانكم تسجلوا وتجيو تحضروا في هذا الحدث هذا وفي هذا اللقاء اللي غادي يكون 28 و 29 مارس. لو كود بوستال اي لو تليفون. من بعد كاين بحال مثلا بالنسبه لبوغوتا كاين لو 25 جانفي وكاين لو 26 جانفي. دونك هنايا بحال بالنسبه في كازا غادي تكون يدير لك مثلا واش لو 28 او لو 29، انت كتختار واش لو 28 ولا لو 29. تو كوش، كاين واحد لي كاز كتكوشيهم. من بعد كدوز الجروب داج. الجروب داج يعني اش من انت واش ما بين 18 25 ولا 25 30 ولا 30 45 ولا ايتترا. من بعد كدوز لي ريلاسيون فامي امي كوليك كونفير كومون افيفو ابري ليكزيستونس دو جورني كيبيك. تيقول كيفاش راكم سمعتوا بجورني كيبيك.
واش عن طريق العائله ولا شي كونفيرونس كانت ديال ليميغراسيون ولا اوتر باج في الفيسبوك ولا بوبليسيتي ولا لينكد داك لو لين لينكد ان ولا بريس ايكريت في الجرائد ولا في الراديو ولا على اي باش هما ياخذوا فكره كيفاش تعرفتوا على جورني كيبيك هما او فان دو لور ستاتستيك باش يعني الاهداف ديال الاحصائيات ديالهم كيبغيو يعرفوا هذه المعلومات هادو من حتى هما يمكن لكم تكوشيوهم تقدروا تكوشيو اي حاجه بغيتو تكوشيو ماشي مشكل من هذه الناحيه هذه. ثاني اس لا بروميير فوا كو vous inscrivez au Journée Québec تقول لك واش هذه اول مره كتسجلوا في جورني كيبيك وكاينه وي نو انت من طبيعه الحال انت ديك الساعه لك الحريه انك تقول واش هذه اول مره الا كنتي ماشي اول مره غادي دير نو ولا كانت اول مره غادي دير وي. ثاني من بعد تقول لك après l'activité de recrutement et indépendamment du fait que votre profil soit actif ou effacé autorisez-vous le ministère de l'immigration de la francisation et de l'intégration à communiquer avec vous par courriel. كيقول لك واش يمكن لك تعطي الرخصه لانه المينيستير وزاره الهجره انها تكومونيكي معك بار كوريال. اوكي عاوتاني كيقول لك pour vous transmettre de l'information sur d'autres activités de recrutement international oui ou non. pour vous transmettre de l'information sur l'immigration au Québec oui ou non. يعني انت كيقول لك واش الا بغيتي نصيفطوا لك في الكوريال ديالك داكور كدوز عاوتاني pour réaliser des études sondages groupes de discussion etc afin d'améliorer la qualité de ces services. Donc oui, non. Au moment de remplir ce formulaire, avez-vous entamé ou terminé une démarche en vue d'immigration au Québec? تقول لك في الوقيته اللي راك باغي تستعمر في هذا الفورمولير واش راك ديجا بديتي شي ديمارش خطوه ديال الهجره او لا كديروا او لا هما بغاو يعرفوا عليك هذه المعلومات هذه كامله. Une fois que votre CV sera complété, mais les CV ديالك يكون complété, désirez-vous recevoir des courriels pour vous informer de nouvelles offres en ligne correspondant au code CNP. قال لك لا هذا واش بغيتي توصل بار كوريال يعني معلومات بدي زوفر اون لين اللي هي كتناسب مع لو كود سي ان بي. ملي كنقولوا لو كود سي ان بي هو لو كود ناسيونال دي بروفيسيون. لهذا مهم يا اخواني تعرفوا لو كود ناسيونال دي بروفيسيون. سيتادير مثلا خاصكم تبحثوا رانا ديجا كنت جو بونس كنت هذا دو توت فاسون غادي ندير لو لين غندير لو لين ديال اللي كيعطي فيه الكلاسيفيكاسيون لو كود دو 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 ناسيونال دي بروفيسيون. وهكذا مثلا انفيرميير ولا انفيرمي يمكن له يعرف شنو هو لو كود ديالو كويزيني شنو هو لو كود ديالو انجينيور شنو هو لاسومبلور ايرونوتيك شنو هذا ديسان دو باتيمون اتسيتيرا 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 اتسيتيرا. شوفور مثلا شنو هو لو كود ناسيونال دي بروفيسيون ديالو هكا كيكون عارفو دافونس قبل ما انه يتسجل خصو يكون عارف دافونس. وان شاء الله غنخلي لكم لو لين بحول الله. ومن بعد تيقول لك في الاخر تدير j'ai lu et accepte l'énoncé sur la politique de confidentialité adoptée par Journée Québec وكتكوشي بانك j'ai lu et j'accepte كتكوشيها. ومن بعد تقول لك veuillez remplir tous les champs avant de cliquer sur le bouton sauvegarder حيت في الاخر عندك sauvegarder يعني تسجل هذه المعلومات كلها تبقى مسجله. Après la sauvegarde de votre inscription, من بعد ما كتسوفغاردي هاد l'inscription ديالك, vous serez automatiquement redirigé vers la plateforme candidat des Journées Québec. Direct كدوز البلاتفورم candidat des Journées Québec où vous pourrez modifier votre profil. ويمكن فين اللي يمكن لك تموديفي البروفيل ديالك ولا تكريي السي في ديالك et consulter les offres des employeurs ويمكن لك تشوف لي زوفر ديال لي زومبلويور. ثاني مهمه هذه بزاف. soumettre votre candidature aux offres qui correspondent à votre profil. ويمكن لك ديك الساعه تصيفط الكانديداتور ديالك اللي هي متناسبه مع البروفيل ديالك. lors de vos visites subséquentes من بعد ما مثلا يعني عندك d'autres visites مره بغيتي ترجع تشوف هذا n'oubliez pas d'utiliser votre adresse courriel et votre mot de passe afin de pouvoir accéder à votre profil du Journée Québec. c'est-à-dire خصك تبقى عاقل على المود باس ديالك وهكذا يمكن لك كل مره تدخل وتشوف البروفيل ديالك وهكا تشوف الا كاين شي جديد. اذا اخواني وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو هذه. نتمنى والله ما نكونش ثقلت عليكم ونتمنى والله انكم تكونوا استفدتوا واكيد الجميع استفد والاغلبيه استفدوا. وان شاء الله غادي تكون يعني فيديوهات اخرى ان شاء الله بحول الله اللي غادي يكون فيها افاده اخرى بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في لقاء يعني في امل اللقاء ديالي بكم
ان شاء الله من هنا ل 13 جونفي وما بعد 13 جونفي. والسلام ورحمه الله.